يا جماعة شو هالصوت؟ مو معقول، شو هاد لك يا جارنا بعد اذنك، يعني مو معقول. لك يا جارنا. عدنان، لك يا عدنان. صباح الخير حبيبتي. ولك انو صباح؟ لسه الساعة 8 المساء، ما صار لك ربع ساعة متشطح. ربع ساعة؟ طيب ليش فيقتيني؟ بتعرفيني نومي خفيف وليش لابسة مثل سلاحف النينجا على راسك؟ فيقتك ونومك خفيف؟ ولك عدنان شخيرك واصل لاخر البناية، العالم عم تتصل تشتكي من الحارات اللي جنبنا، انت اللي مو مخلي حدا ينام. أنا بشخر؟ من وين طلعتي في هاي؟ أنا نومي خفيف وكتير صعب إني أخفى أساساً. خلصنا سوسن، إذا ميل أقري لك شي كتاب مو ضروري تخترعي كذبة مشان تفايقيني وتتسلي معي. لا أنا بشخر لك أنا بزور بقدر نو. لك يا جماعة، يا جيران، راح يطب البيت. أنا طالعة نام ببيت أهلي، هون مستحيل ينعاش بقى. ولك خديني معك، مستحيل ضل هون. بس إن شاء الله ما يكون صوت شخيرة وصلنا لهنيك كمان. الو الاسعاف، لحقونا الله يوفقكم، لحقونا فورا. أول شي بحب أتشكركن وتشكر سرعة استجابتكن وحضوركن. بعرف كلتكن دكاترة مهمين وعباقرة ويمكن ما عندكن وقت أكيد، بس لولا حالة المريض غريبة كتير ما كنت استدعيتكن بهي السرعة. ولا يهمك دكتور، قد ما كنا عباقرة ومشغولين ما بنقدر إلا نلبي نداء العلم بس نسمعه عم ينادي. تسمع نداء العلم يا بروفيسور انت؟ ولك طرشت نص الحارة وما عاد حدا يقدر يسمع شي من شخيرك. أصدقائي الأطباء الموقرين، مريضنا اليوم فريد من نوع. عدنان، كيف؟ عم بتقول مريضنا اليوم فريد؟ بس أنا ما اسمي فريد، أنا اسمي عدنان خاي. تمام، أنا قصدي إنه فريد من نوعه. المهم زملائي الموقرين، المريض اليوم السيد عدنان فريد من عدنان نوع. معجوق، السيد عدنان معجوق مو عدنان فريد. ولك اتركه يكفي جملة، الجماعة ألف شغلة عندهم، حاج ولدني عدنان. ولك هو مصر إنه اسمي فريد وإنه أنا مرضان. عم قل له اسمي عدنان وبعدين ما فيني شو هي مرضان؟ لأني شخرت؟ عمل لي اجتماع مغلق مع فيثاغورس وأرخميدس لأني شخرت؟ شو الغريب إذا الواحد شخر يعني؟ زملائي الأطباء، الشخير مثل ما بنعرف كلتنا هو الانتقال اللي عند الشخص وقت بينام من حالة النوم الخفيف للنوم العميق. بيصير في ارتخاء في عضلات الفم واللسان، بيسد المجرى الهواء وبيطالع الصوت اللي بنعرفه كلتنا باسم الشخير. والله تعريف هام دكتور، هذا بيجي منه بالفحص؟ عفوا دكتور، يعني شو شخير؟ نحن من زمان ما عاد مرت معنا هيك حالات أبدا، وهذا المصطلح صار أشبه بخرافة. صحيح حكيك صحيح، لأنه عنا بالبلد المواطن السوري كتير صعب ينتقل لحالة النوم العميق، لأنه المواطن السوري على طول الآن على طول عم بيفكر ما رح يقدر ينام. لهيك استدعيتكم لفرجيكم هي الحالة الغريبة. سيد عدنان، بس تتشطح في وضعية النوم بعد إذنك. فريد بعد إذنك، خلاص حبيت اسم فريد. أنا قمت بوصل السيد عدنان بمجموعة من الحساسات والأجهزة يلي بتسمح لنا ولو بشكل تقريبي نشوفه شو عم بيحلم ونعرف تقريبا شو حاسس هو ونايم، ورح فرجيكم معي النتائج يلي محيرتني. لكن رح جهز إبرة البنج دكتور. ما في داعي للبنج، ما في داعي للمنوم. يا جماعة، الغرابة بحالة هذا المريض بتبلش من هون. السرعة التي يخلد فيها هذا المريض إلى النوم مو طبيعية، وأنا ماني شايف هيك شي بحياتي. هلا أنا بنام سرعة؟ ألف شغلة وشغلة ببالي، بقضيها ساعات عم فكر بالفرشة قبل ما زملائي، المريض دخل في حالة النوم العميق. الصوت اللي عم تسمعوه هلأ هو الصوت القديم المنقرض يلي كان يسمى بالشخير. بس عفوا دكتور، يعني كيف قدر المريض ينتقل لهالحالة؟ ليكون هذا أجنبي أو عايش برا وما عنده هموم. ايه اسباني هو، عدنان بنديرس. ولك سوري خاي سوري، هذا شكله شكل واحد أجنبي. معناتها على الأكيد عنده مصاري كتير، أو ابن شي وزير أو مسؤول، وما عم يعاني مثل ما عم يعاني الشعب. منتوف ومقطوع من شجرة، ما بنقرب حدا ولا معنا فرنك الله وكيلكم. يا جماعة، بأكد لكم إنه السيد عدنان سوري وعم بيعاني من كل مشاكل السوريين، من قمع وجوع وقلة شغل وبرد وغيرها من المشاكل. طيب دكتور شو القصة؟ كيف يقدر ينام بهالسهولة إذا كان كل هالشي الوضع تعبان وإذا عايشين ببلد ما فيها أمل؟ الأمل. شكرا لك كتير مدام سوسن لأنك اختصرتي علي كتير. الأمل يا زملائي هو سبب مشاكل معظم السوريين، هو السبب اللي بيخلي الجميع ما عم يقدر ينام. الأمل؟ ممكن تشرح لنا أكثر دكتور؟ أكيد.
الأمل موجود جوا كل واحد فينا، طبعا بنسب متفاوتة، ولولا الأمل كانت انتهت الحياة من زمان. يعني أنت قصدك الأمل مفيد وجيد، معناتها كيف عم تقول إنه هو سبب مشاكل النوم؟ رح أشرح لك زميل. الأمل بيخلي الواحد قبل ما ينام، المواطن السوري خصوصا، يفكر كتير، يفكر انه بكره ممكن يلاقي شويه خبز وياكل ويطعم اولاده، يفكر انه بكره ممكن يوزعوا له مازوت ليدفى، وهيك المواطن السوري بيضل عم بيفكر وبيسبب حاله من الارق، وهي الحاله بتمنعه من الانتقال للنوم العميق، وبالتالي مستحيل يقدر يشخر. طيب عدنان شلون عم ينام ويشخر مثل الدب؟ حاله المريض عدنان فعلا غريبه ونادره. عدنان قدر جسمه وبطريقه عجيبه يفرز مثل مواد تقتل بوادر الامل وتطرده من الجسم بشكل نهائي، مشان هيك عم بيقدر ينام ويشخر. خليني افرجيكم مثال حي. رح نقدر هلا نعرض وبشكل مباشر جزء من مقطع من احلام عدنان، خلونا نسمعه سوا. دور يا جماعة الدور بعد إذنكم يعني. الظاهر السيد عدنان بيحلم انه هو واقف على طابور. شو الوضع عندكم قدام؟ مبين شي؟ والله شكله لسه ما في خبز، بس قالوا إنه اليوم رح يوزعوا رغيفين لكل واحد. ولك سيدي ما وزعوا اليوم يوزعوا بكره، على شو مستعجلين يعني؟ واقفين بهالطابور ومتلقين يا جماعه. لك والله تعبنا من الوقفة، أولادي قاعدين بالبيت صار لهم جمعة بلا خبز يا جماعة. ولك انت ليش تركون بالبيت؟ جيبهم معك هالطابور، خلي يركضوا ويسرحوا بين العالم، يتدلوا ويرقصوا قطط. في صغري يا جماعه رفضت لكم قطه طيرتها 7 طوابق 7 بشرفي. لك الله يخلصنا من هالطوابير بس. ولك شو هون الطوابير؟ شو في بالبيت يعني؟ في احلى من هالجمال الحلوه يا شباب؟ هي قطه، تعالوا نشوف مين بيرقص اعلى شيء. إذا بتنتبهوا يا جماعة، السيد عدنان متأقلم مع فكرة عدم حصوله على الخبز، لا بل متعايش معه ومستمتع فيها كمان. يعني الحجي ما بده يطلع له خبز؟ بيحب يضل جوعان؟ لا مدام، أكيد الحجي بده ياكل وبحاجة الغذاء. النقطة هي إنه دماغه عم يفرز مواد منطقية بتأكد له يا جماعة إنه حصوله على الخبز بهذا اليوم هو شيء مستحيل، وبالتالي عم يتولد عنده شعور بالاستقرار لأنه ما في أمل. يا جماعة أنا هلا بدي أفرجيكم كيف بدي أزعزع هذا الشعور بالاستقرار، وشوفوا النتيجة. يا جماعة شكلهم جابوا الخبز، انحلت مشكلة الخبز يا جماعة. شفتوا انه عند اول بادرة امل وقف الشخير. رح استمر انا بهذا الشيء. يا جماعة من بكرة كل واحد شقد ما بده بياخد خبز. مبروك يا جماعة، لك أخيرا انحلت الأزمة. معقول؟ يا جماعه شكلها اشاعه، شو قصه الخبز هينه لا تنحل بيوم؟ عبال باقي قصص يا شباب، اليوم انحلت قصة خبز الحمد لله، وبكرة بتنحل قصة غاز. لك شو جنيت انت؟ الدولة مفلتة ما معها فرنك، من وين بدهم يجيبوا غاز؟ شو عم تخرف انت وياه؟ يا جماعة انحلت مشكلة الغاز، الله أكبر. انتصرت سوريا على الارهابيين، سوريا منتصرة يا جماعة. سوريا انتصرت؟ معقول؟ يعني بكره رح ينحل كل شيء؟ اي ساعة بكره الغاز يا جماعة؟ يعني بكير؟ لازم نفيق بكير مو؟ يعني لازم ننام بكير؟ ليش رح يجيني نوم؟ لا لا لا. شو صار يا جماعة؟ شكلي شفت حلم غريب، بدري كابوس. انتبهتوا يا جماعة، شوية أمل وانتزعت نومة المريض بشكل نهائي، وتكركب الاستقرار تبعه وانتهى الشخير. حبيبتي لازم نمشي فورا، حسسني قلبي رح يوزعوا غاز بكرة. شو عم نضيع وقت نعمل هون؟ يلا قومي. ما حيوزعوا شي حجي، كلها إشاعات طلعت، غاز ما في من هون ل10 سنين. من هون ل10 سنين؟ طيب دكتور، شو الحل لمشكلة عدنان؟ كيف بدنا نرجع له الأمل على طول مشان ما يسرعنا بشخيره؟ بصراحة مدام، أنا ماني شايف إنه عدنان هو المشكلة، أنا شايف إنه عدنان هو الحل. ولو جارتنا بدنا خدمة تحرز، بس ليكي خدي حبة وحدة بالليلة مو أكتر. هذا الدواء تقيل كتير وبيعدم الأمل نهائيا، بتدخلي بغيبوبة بعدينكو. ها هي نومات الهنا. هي جارتنا عم تتشكرني على علب الدواء. هلا كل الجيران عم يشربوا الدواء تبعي؟ ما عاد حدا يقدر ينام بلا حجي، الدواء مثل السحر، حبة وحدة بتتأكد إنه الوضع زفت وما في أمل وبتصير في سابع نومة. بصراحة أنا ما فهمت حرف من كل هالتحليلات والبجق، بس طالما يعني قدرنا نساعد هالعباد ليش لا؟ الله يدرك على فعل الخير.
هي بلشوا الجيران يناموا ويشخروا. راح اخذ حبة انا كمان مشان اقدر نام. تصبح على خير. وانت بخير. انا ما بدي حبة، حبوبي مني وفيني. ليك البلد ليك كيف تحسها ميتة. أنا مو مصدق إيمتى تتخرج لأطفش من هون. أنا عم فكر أبقى هون. البلد ممكن تصير أفضل إذا نحن بقينا وعملنا تغيير. في أمل يا خاي، في أمل. ولك من كل عالم البلد ب2000 سنة ما بتتصلح، والعالم كلها طفشة. ما حتعمل شي لحالك، شيل حالك وسافر مثل كل هالمتخرجين. قولتك يعني ما في أمل؟ ما في أمل.